اشهيكم اليوم، مشتهي على باكر كلكم راح تسوون سمك. هذا السمك بدون عظم يسموه catfish، واليوم راح اكل ال catfish الكم وبايدي اكله. اليوم اخليكم باكر كلها تطبخ سمك، كلكم اخليكم تطبخون سمك. باعوا بس هذا الحلو بي ما بي عظم. وهاي الخلطة أهم شيء الخلطة، هاي مسوي تسوي الخلطة تمام روعة. شوفوا ف تريدون تقول لكم شنو الخلطة؟ تريدون تعرفون شنو الخلطة السحرية مال أم سيف؟ قولي لهم الخلطة السحرية أم سيف. بصل وطماطة وثوم ومعجون كرفس شوية خل. بس من يشتهي والاشتهى باكر. واني ماكله. والاشتهى باكر روح اسوي سمك. ماكو اطيب من السمك. احنا البصاروة نموت على السمك. مو؟ اي طبعا. ام سيف؟ ايه نحب السمك، ماكو اطيب منه. بعد لا تقولوا لي ما ليش تاكل بيدك، هذا كله بيدي اكله. عادي. باكر تطبخوا سمك. اكيد، شلون هذا راس الثوم. هذا راس الثوم. هذا الثوم صدق طيب همينه مشوي. اي يقولون الثوم مقوي. مو؟ اكيد طبعا. الثوم بيه همينه. ليش خليت لك اياه؟ الثوم بيه هواية فوائد مفيدة. أي. الثوم زين للضغط مو؟ يقولون ضغط شلون شغلات. يلا راح يكتبوا لنا بعدين بالتعليقات. هم يكتبون لنا فائدة الثوم. هو صح يسوي ريحة بالحليب. إيه. بس فائدته قوية. بس من يمكن من يكون مطبوخ ريحته تقل. اي اي. يلا اشرب شاي وراها. شاي بصراوي ثقيل. اي. واللي اشتهى يكتب لنا بالتعليقات. اوكي حبايبي، اشوفكم باكله جديدة واكله طيبة من ايد ام سيف. احبكم هواية. اقطع.